وطن بلا كنائس أفضل من كنائس بلا وطن. صارت حكمة. احرقوا الكنائس كما تشاءون لكننا سنصلي. قال لو ضاقت بنا الأمور سنصلي في المساء. طيبة المسيحيين طيبة تحتاج إلى أنه يقف لحظة ليقول للظالم أنت بتظلم. نحن جميعا في سفينة واحدة. أنت أمين على بيتك، أنت أمين على أرضك. اللي بيجمعنا مش اني احنا اهل الكتاب، اللي بيجمعنا اولا انسانيتنا. الاقباط لديهم تاريخ عريق، لهم تاريخ وطني مشرف. ده حلم من احلامي انه نحتفل ببطولات الاقباط في تاريخ بلدنا. انتبه، هناك مظلوم.